بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لكل من فتح هذا المقطع، اللهم اغفر لي وله ولوالدينا اجمعين. اللهم جازه بالحسنات احسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اجعل السعاده طريقا له. اللهم يا حي يا قيوم اجعل كل ما في قلبه من حاجات يطلبها ويرجيها منك يا رب يا كريم مجابه متحققه يا رب العالمين، انك على كل شيء قدير. اللهم يا رب العزه والجلال والاكرام اجمعه ووالديه في الفردوس الاعلى من الجنه. اللهم كل من فتح هذا المقطع وارسله يا حي يا قيوم اجعل السعاده طريقه. اللهم حقق له امنياته. اللهم يا رب العزه والجلال والاكرام اجمع شمله ويسر امره واكفر شر كل الاشرار. اللهم يا حي يا قيوم اقبض دين عنه وعن المدينين. اللهم اغنى. اللهم يا حي يا قيوم كل من ارسل هذا المقطع اجعل سعادته دائمه في دار الدنيا ودار الاخره. اللهم اغفر لي وله ولوالدينا ولوالد المسلمين اجمعين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.